في اهل بيطلعوك واهل بينزلوك لسابع ارض. انا لسوء حظي ان انا اهلي ما تعرفش، دي ممكن من التربيه او من ايه مش عارف. هما ما كانوش حنينين عليا زياده عن اللزوم. ما كانوش جنبي زياده عن اللزوم. انا من وانا عندي 15 سنه او 13 سنه كنت بسيب البيت، سبت البيت ومشيت وعشت في حياتي لوحدي، وكنت حياتي كلها مقضيه لوحدي بسبب ان اهلي كانوا اخواتي مثلا يشوفوني كويس او في حاجه بعمل حاجه، كان اول حاجه عندهم مد الايد ده وانا صغير. كانوا دايما يتلموا عليا ويضربوني. وكانوا بيكرهوني دايما في حياتي. وكان يعني كان في صاحب جنبي ده كان لازق فيا كده في شقه جنبي، كان كل يوم يسمع صراخ وانا بعيط وبتضرب وبتقل مني وبتهان. وكانت امي عشان خاطر ابويا ما كانش موجود كانت تعرف تتكلم، لان امي لوحدها ست كبيره مش هتعرف تعمل حاجه يعني مع خمسه ولا ست اخوات، وانا كنت اصغر واحد فيهم. تمام. بس فانا كنت بسيب البيت وامشي عشان انا كان جوايا حاجه نظيفه، وكنت دايما مؤمن بنفسي ان انا هنجح، وان انا جوايا موهبه، وان انا يعني عندي حاجه جوايا محدش فاهمها ونفسي اسعى عليها ان اوصلها للناس والكلام ده. فكنت دايما بهرب وانا صغير اشتغل واقعد مع صحابي في بيت. كنت اتبهدل، ابات عند ده يوم وابات عند ده يوم وابات عند ده يوم. وبجد والله انا بني ادم من الناس اللي شيت جامد ومحدش يعني شاف ده، ومش فارق لي حد يصدق انا حصل لي ايه. بس والله انا اللي بحكي ده اقسم بالله العظيم والمصحف وغلاوه ابني اللي ما حلت غيره، او الاثنين اللي ما حلتش غيرهم، مسلم ومالك. والله بعد الشر عليهم لا اعدمهم، انا ما بكذب في اي كلمه، والله العظيم ما بكذب في اي كلمه، وانا لا يمكن ان ادعي على عيالي علشان خاطر ارضي حد. تمام. والله العظيم ثلاثه ان الناس دي كانت بتيجي عليا وانا صغير وكانت بتضربني. والله العظيم لو اوريكم كانوا بيعملوا فيا ايه. تمام. وانا كنت بعدي عادي وبتكلم وبقول عادي وخلاص، وكنت بستحمل عشان خاطر امي، لان كانت امي ست كبيره. تمام. والست دي شقت عليا، انا عمري ما هكذب ولا عمري هقول امي دي فيها ايه، بس الست دي فعلا شقت علينا كلنا. بس امي غصب عنها بتسمع لاخواتي، بتسمع ليهم غصب عنها، هم غصب عنها بتسمع ليهم. فكانوا بيضحكوا عليها ويقعدوا يقولوا لها ده مسلم عمل ده مش عارف اسمه ايه، عمل ده مسلم عمل ده مش عارف ايه. فكانت غصب عني امي يعني تصدق كلامهم وتيجي تطلعني انا الوحش. فما كنتش بقدر اتكلم، لان دي امي يعني. خلاص انت شايفه الصح يا امي اللي انت عاوزاه بس. و... ومن ساعتها وانا خدت طريقي وكملت فيه لوحدي. تمام. وشقيت وتعبت واتبهدلت ونمت عند اصحابي، وكنت اسمع اهاليهم بيقولوا لهم هو ده بايت هنا ليه وده بيعمل هنا ليه وكلام. كنت يعني كنت ادعي على اهلي ان هم بيوصلوني الحاله ان انا بات عند ناس غريبه والناس بتذلني بسبب ان انا يا دوبك بس لقيت مكان انام فيه مش اكتر. تمام. فكنت اروح اضغط على نفسي واشتغل، اروح اشيل اسمنت واروح اشيل مش عارف ايه واروح اشتغل في جاد واروح، والكلام ده ممكن اطلع لكم ناس من صحابي تقول لكم ان انا اتبهدلت قد ايه في حياتي. بس ف... فبعد ما شقيت وخلاص قررت ان انا اتعب، وربنا اداني فرصه ان انا انجح وخلصت والحمد لله مشيت في الطريق ده. وده طبعا بعيد عن حاجات كتير حصلت مش عايز اقول عليها، لان موضوع كتير قوي في حياتي لو قعدت احكي عليها مش تخلص. تمام. فبعد ما نجحت هم ما شافونيش غير حاجه واحده بس: مسلم، فلوس. مسلم وفلوس. انا مثلا جالي اهو جلطه في دراعي والحمد لله لحقتها ورحت الدكتور. هم مفكرين طالعين بيكدبوا بيقول لك ده بيحور وما جاتلوش جلطه. هم مفكرين ان الجلطه دي ان انا راجل جلطه لازم بقى قاعد مشلول وقاعد بتعوق وما بتكلمش خالص. الشلل او الجلطه اللي في الدراع بعد الشر الحمد لله يعني من حته الشلل. الجلطه دي لما بتيجي من الزعل تقدر تلحقها لو رحت المستشفى بيدوك حقنه بدون حقنه. ما اعرفش اسمها بس هي حاجه يعني بتمنع جلطه الدم والحاجات زي كده. تمام. وخدت منهم حقنتين وفضل ثلاثه باخدهم لسه. تمام. فما بالك هم كدبوا في مرضي وكدبوا ان انا بحور. ما بالك بقى هم اصلا بيعملوا معايا ايه في الدنيا وبيطلعوا اللي بيخليني ان انا استغرب انه بيطلعوا يكذبوا وانا مش عارف اتكلم. انا بقالي فتره قد ايه يا جماعه من اول مشاكل اهلي معايا ما بتكلمش، من اول مشاكل معايا وانا ما بتكلمش بقول اهلك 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 يا عم عادي معلش خلاص سيبهم معلش خلاص ربنا يكرمهم براحتهم اللي هم عايزين يعملوه. كل يوم يقولوا اعمل يصدقوا يصدقوا. لكن تعبت بجد من كتر الضغط والشد وكلام زي الزفت، وده يخش يعمل حوارات. ولو يعني معلش انا دلوقتي في حاله والله العظيم ثلاثه انا عمري في حياتي ما اقدر اطلب من حد يقول لي ادوا له اول وقت معونه اقول له ادينا ساعدنا والكلام ده. الحمد لله انا من صغري مساعد نفسي بنفسي ومتعود ان ده هو دي الرجوله، هو دي التربيه، هو دي الاصول، انك ما تقولش لحد اديني، وانك ايدك دايما هي اللي تجيب اللي تصرف على نفسك واللي تاكلك واللي تشربك. انا الحمد لله كانت حياتي كويسه والحمد لله ما زالت الحمد لله ربنا ساترني ومفيش اي حاجه معايا. بس غصب عني من حته عدم وقفي في الشغل وان انا مش شغال دي اثرت على حاجات كتير عندي. تمام. غصب عني عندي مصاريف وعندي ولدين بصرف عليهم، واحده هنا واحده هنا وببعت لهم مصاريفهم. غير عندي حاجات طبعا حياتي الشخصيه بصرف، وعندي اقساط وعندي حاجات كتير غصب عني. اي بني ادم بيخش في حاجات زي دي. تمام. فالدنيا معايا ما بقتش احسن حال يعني ما بقتش احسن حال. ده غصب عني لان اي بني ادم بيقف نفس المشكله دي. شغله هو الحاجه الوحيده اللي كانت بتدخل لي اكل او شرب او كانت بتصرف عليا، هو اللايف اللي كنت بشتغله في الشارع، اللي اروح حفلات اروح افراح، وده كان هو شغلي وده كان مصدر رزقي لا اكتر ولا اقل. تمام. فلما وقف ده وانا ما بعرفش اكسب من اليوتيوب ولا الكلام ده، لان انا انتوا عارفين معايا مشاكل مع منتجين وكده وغصب عني لسه بحلها ومش عارف اكسب من الحته دي يعني. فيخشوا يطلبوا فلوس. انا كنت يعني اختي اهلي بتقول عليها ايه دي اللي هي بتطلع تقول لكم ده كداب وده عمره ما اكلنا وده عمره ما صرف علينا. والله لولا اللعيبه كنت وريت لكم قد ايه سكرينات وانا ببعت لاهلي فلوس. ما بقولش عيب، بقول معلش اختك وهتطلب من مين يعني؟ هتطلب من مين؟ ما انت اخوها.
عادي يا عم، ده ما تروحش تقول لغريب وتقول لاخويا اديها طبعا. وما كنتش بتكلم، وطول عمرها ساندها، وطول عمرها اللي انت عاوزاه يا من عيني، واللي انت عاوزاه. امي دي لو طلبت ايه من الجنه وهي مزعلاني بعمله لها، لاجل ان دي امي، ولاجل ان انا عارف ان الست دي عانت معانا قد ايه، وعانت مع اخواتي قد ايه، واخواتي دول واحد واحد كل واحد فيهم بهدلهم قد ايه، بهدل امي دي بالذات قد ايه. تمام. فلولا اللعيبه انا كنت وريتكم بس انا عامل مع اختي دي قد ايه. بس عادي تنكر، كله عند ربنا. انا مش فارق لي، قلت لك، لا الناس ولا فارق لي حد يصدقها، انا اللي فارق لي ربنا بس سبحانه وتعالى. هو شايف ومطلع انا عملت ايه مع اهلي، وقد ايه كنت بحاول ان انا اقف معاهم باي حال، لان غصب عنك دول اهلك وربنا كرمك. انا كنت دايما بقول يمكن ربنا كرمني عشان خاطرهم، يمكن ربنا كرمني عشان اساند غيري. لكن تعالى كده واحده واحده نحسبها مع بعض. كانوا يجوا معايا الشغل، اخواتي بالذات بقى كانوا يجوا معايا الشغل، كنت اخش اشتغل مثلا في مكان، يا دوبك اخلص الشغل الاقي صاحب المكان بيقول لي اخواتك خدوا مش عارف حاجات بقد ايه بنص فلوس انت اشتغلت بيها. عادي. فكرت ان أنا افتح مشروع. كانوا يجيبوا اصحابهم وناس مش عارف ايه ياكلوهم يشربوهم في المشروع ببلاش، وكنت اخسر، والناس تيجي يعني شريك اللي يقابلني ده يقول لي اخواتك مش عارف اخر الشهر دول مش عارف عملوا ايه وبتاع. اقول عادي، واطلع من الشراكه وافضها والم نفسي. تمام. فضايح. كل ما يجوا معايا مكان يخلوا شكلي وحش، كل ما امشي في مكان يعملوا مشاكل مع الناس. ابقى ماشي مع حد مثلا وحد يجي يتصور معايا يزقوا ده ويضربوه يعملوا يخلي الناس تكرهني. حاجات كتيره قوي حصلت. بقول معلش، اخواتك واحده واحده فهمهم. لكن تعبت خلاص، كفايه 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 ضغط، كفايه بجد والله. انتوا عايزين توصلوني لايه طيب؟ يعني بجد انتوا عايزين توصلوني لايه؟ لو انتوا مش عايزيني يا عم خلاص، كل واحد في حاله سيبوني في حالي. لكن هم مش عايزين يسيبوني في حالي. هم برضو ما عملوش غير في الاخر، ما رجعوش غير لما انا طلقت يارا. هو ده اللي دلوقتي نفسهم فيه. هم حتى طالعين يعني بيداروا بكدبهم، دول ما طلقوش، دول بيحوروا مش عارف ايه. لكن هم جوه منهم فرحانين وعارفين ان هم وصلوا اللي هم عاوزينه. تمام. انا كنت في شغلي كان معايا مدير اعمال اسمه احمد اشرف، الراجل ده شاهد على كل الكلام. انا كنت عامل في شغلي صندوق. بحط من كل اوردر بطلعه فلوس فيه عشان اخر الشهر ادي فلوس لاهلي لكل نفر فيهم. خد يا محمد، خد يا محمود، خد يا بسام، خد يا احمد، خد يا ايه، خد يا امي. وربنا عالم اني ما بكدبش. وممكن مدير اعمالي ده يطلع يقول لكم اللي انا بقوله ده انا بكذب. الراجل ده هو اللي عامل الصندوق ده بنفسه. احمد اشرف ده هو اللي عامل صندوق كذا كذا كذا. قلت له طبعا احمد الفكره دي حلوه اعملها. وكنت كل ما اشتغل بطلع جزء من الاوردر للصندوق ده. في كل اوردر بشتغله كنت بطلع فلوس عشان خاطر في اخر الشهر ادي لكل واحد فيهم فلوس. لاني كنت بقول يا عم يعني لو انت بتساعد اخواتك مش عيب. هو يعني على لا مش على، بالعكس ساعد اخوك يا عم، لو ده الاقربون اولى بالمعروف. كنت بقول كده. لكن زاد الضغط عليا ان هم ابتدوا ان هم عايزين خلاص يقصروا ويمسكوا حياتي ماسكه صعبه قوي. اللي هو عارف انت، احنا معاك 24 ساعه، عايزين ابقى متجوز يعيشوا معايا في نفس البيت كلهم رجاله، 5 6 رجاله فاهم بامي كله، عايزين كلهم يعيشوا معايا في البيت. والست اللي متجوزه دي مالهاش حق انها تتكلم. كنت بص اقول لهم اجيب لكم شقه تقعدوا فيها، اجيب لكم اللي انتوا عاوزينه، اعملوا انتوا، شوفوا انتوا عاوزين ايه وانا اعمله لكم، شوف اللي انتوا نفسكم فيه وانا اعمله. بس بالله عليكم ما تخربوا لي حياتي، بالله عليكم سيبوني اعيش. بس انا اقسم بالله يمكن طلقاتي دي كلها بسبب اهلي. يمكن والله العظيم بهدلتي مع ان انا اتجوز كتير واعمل كل ده. انا المفروض واحد في سني اصلا لا يتجوز ولا يعمل الحاجات دي. انا كنت بتجوز لاني ابعد نفسي عن الغلط، وكنت بقول بلاش اعمل غلط وخليني دايما ماشي في الصح وفي الحلال. لكن كانوا بيوصلوني لحاجات صعبه مع اي حد اقسم بالله العظيم ما فيش واحده اتجوزتها غير لما دخلوا غلطوا فيها، غير لما دخلوا هانوا بكرامتها الارض من اول ضحى لحد ميك. ولو طلعوا قالوا كلام غير ده يبقوا كدابين، ولو طلعوا قالوا كلام غير ده فيبقوا كدابين. انا بقول لك الناس انا بقول لك الناس اللي اتجوزتهم عملوا ايه معاهم. بس عشان البنات دي غلابه ومحترمين وما بيتكلموش، يا عيني كانوا ساكتين وكانوا بيحبوني، فما كانوش بيقدروا يعني ما كانش بيقدروا يزعلوني، فكانوا بيسكتوا ويبعدوا خالص ما يتكلموش. غصب عنها جت واحده اسمها يارا اللي انا اتجوزتها، غلبانه ومحترمه وكل حاجه، لكن مش عارفه تسكت عن حقها. لما حد يخش يطلع شرفها في الارض يقول دي مش عارف دي كذا. يعني انت ما فرقش معاك مرات اخوك اللي هي عرضك، اخوك اللي كان بيقف جنبك ويلحقك ويجري عليك ويساعدك واي حاجه كانت ليك تبقى فيه. ما فرقتش معاك، ما فرقتش معاك عرضه، ما فرقش معاك سمعته، وغلطت في مراته وغلطت في سمعته. طب يا عم لو عارف، لو الست اللي متجوزه اخوك دي فيها كل العبر، انت عامل نفسك اعمى. ده الاصول الصح، واي حد يقول غير كده يبقى كذاب. لو اللي متجوزه اخوك دي فيها كل بلاوي الدنيا، انت المفروض تطلعها اشرف واحده في الكون، لان راحت جت في عبك، راحت جت في عبك. لكن هم ما يعرفوش الكلام ده. هم واخدين الدنيا كلها عباره عن ترند. ملعون ابو الشهره، ملعون ابو الفلوس، ملعون ابو الحاجه اللي تخليك تعمل كده في اخوك عشان خاطر الفلوس. فاهم؟ يعني اخويا يخش يطلب مني فلوس وبقول له يا محمود غصب عني والله العظيم انا حالتي ما كويسه، في مصلحه ان شاء الله هعملها، لو جبرت ان شاء الله والدنيا تمام هحول لك يا اخويا اللي انت عاوزه واعمل لك اللي انت عاوزه. المهم قعدت 5 6 ايام غصب عني ما بردش، كنت تعبان. وانا والله العظيم انا اوريكم انا ماشي بشنطه علاج عامله ازاي. ما فيش شاب في سني يمشي بحاجه زي كده يعني. لقيته باعت لي انت بقى هتسيبني في مش عارف ايه. يا عم تمام صباح الفل مش عارف ايه، انا بقى هوريك ومش عارف ايه. ما اتكلمتش. يا عم خلاص انت عايز تعمل زي اختك، ما خلاص اقول لك على حاجه، ما العيب مش عليه، العيب على اخته اللي طلعت عملت كده وفضحت اخوها. فهم خلاص بقوا عارفين ان ده اسهل طريق لان هم يعملوه مع اخوهم. عارفين ان الطريقه اللي تخلي الناس تشوفهم جامدين ان هم يطلعوا يتكلموا على اخوهم، يتكلموا على مراته ويدمروا حياتي. والله العظيم دمروا مستقبلي، والله العظيم انا قعدت في حياتي كتير اشتغل عشان اوصل للي انا فيه، هم في الاخر دمروا كل حاجه انا عملتها. والله العظيم انا يعني انا كنت بسمع ذل بوداني عشان اوصل للي انا فيه. وصلت للي انا فيه وتعبت، وده يمضيني وده يعمل لي وده يذلني وده يجي عليا وده يحكمني وده يخليني قاعد في البيت مش عارف اشتغل. وكل ده في الاخر هم طلعوا بوظوا كل حاجه، هم طلعوا بوظوا كل حاجه. لو هم بيحبوني 1%، مفيش واحده تطلع تجيب سيره اخوها بشيء غلط. مفيش حد بيحب اخوه هيطلع يجيبه بشيء غلط. مفيش. انت شايف اخوك ناجح يعني. هل انتوا هل كل الفنانين اللي في الدنيا دول
اهاليهم ما لهمش مشاكل معاهم؟ لا اكيد ليهم مشاكل معاهم. بس هل بتلاقي مثلا ابو الفنان الفلاني بيطلع يقول له انا ابني مش عارف ظلمني وابني مش عارف ايه؟ هل بتلاقي ام الفنانه مش عارف ايه انا بنتي دي مش عارف ايه ومراته مش عارفه ايه؟ هل بتلاقي ده بيحصل؟ ما بتلاقيش. عشان بيخافوا على ابنهم، عشان بيحبوا ابنهم، علشان بجد لو عملوا كده عارفين ان هم هيدمروا حاجات تعب فيها ابنهم وعملها. لكن انا ما لقيتش ده من اهلي، والله العظيم ما لقيت ده من اهلي. واسف لربنا واسف ليكم ان انا بتكلم واقول الكلام ده على اهلي، بس بجد انا مظلوم والله العظيم بجد، وانا ساكت ومش هتلاقوني غير في يوم موت او من كتر الزعل اللي انا فيه مت من الزعل، وساعتها مش هيجيب لي حق غير ربنا. لاني بجد والله العظيم انا ما بقتش حتى عارف اطلع اشتغل، ولا عارف اعمل اي حاجه، ولا عارف حتى اسجل اغنيه، ولا عارف اعمل اي حاجه بسبب الضغط اللي عليا. والله العظيم عندي ضغط، والله العظيم ما تلاقيه على شاب في سني. انا راجل 23 سنه عايش كاني عندي 60 سنه، لدرجه ان انا خلاص لقيت المشاكل يعني زن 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 زن. خلاص يارا انت طالب. لو تشوفوا شكلها وهي بتعيط وتشوفوا شكلها قد ايه حرقتها على ان هي اتطلقت بدون ذنب، والله العظيم ما اجدعها واحده فيكم ولا اجدعها راجل فيكم لا يقول عليها كافر على اللي انا عملته ببني ادمه زي دي. مش عارف اقول ايه، مش عارف اتكلم تاني اقول ايه. اقسم بالله العظيم ما فيش حد عرفني او صاحبني او دخل حياتي غير لما قال لي ابعد عن اهلك، ابعد عن اهلك وخليهم في حالهم، بلاش تقرب لاهلك. الايه دي لما لقيت ان الحنفيات قفلت ومفيش فلوس طلعت فضحتني. ده لما اتقفلت حتى لدرجه ان هم سخنوا امي عليا، يعني راحوا. امي دي غلبانه، امي دي يعني مالهاش في حاجه. يعني امي في اي لايف بتطلع فيها وتتكلم بتطلع تشكر فيها وتحبني وتقول ده الدلوعه وده حبيبي. ده اللي يعرفكم ان انا امي بتحبني. انا امي دي انا بعشق تراب رجليها، لان امي دي انا ماليش غيرها. اصل انا بعد ابويا ماليش غير امي، تمام؟ فيروحوا يشوفوا ايه هو الحاجه اللي هتقدر تاثر عليا ويروحوا يلعبوا ناحيتها. امه بتحبه نروح نكرهها في امه، الحقيقه ده ابنك بيعمل مش عارف ايه، ابنك بيتكلم الحقيقه مش عارف، ويبعتوا حاجات ويفيكوا حاجات قديمه ويبعتوها لامي، تخلي امي تخش تقول لي انت بتعمل مش عارف ايه، انت بتكره اخواتك، انت ليه بتعمل كده؟ وانا ماليش اي حاجه ولا عملت اي حاجه ولا عملت حاجه. قولي لي كده لما انا مت مين نفعني غير يارا؟ حد فيهم كان جنبي؟ انا بموت بقالي شهرين. انا قعدت في فندق شهر على الحرام من ديني بتعالج، وكل يوم الدكاتره بتجيلي لحد عندي وانا بموت، وكل يوم قلبي بيوجعني وكانت عضله قلبي فيها مشكله، وما كانش في حد بيساعدني غير يارا، وما كانش في حد جنبي غير واحد صاحبي اسمه كريم. وما فيش حد فيهم رن عليا تليفون قال لي الف سلام عليك. والله العظيم ثلاثه. مفيش بس يعني غير في اخر الفتره دي هو اللي سال عليا، يعني اللي كان عايش في حياته برده غلبان ودايما كانوا بياخدوه في الرجلين، هو محمد اخويا. هو ده اللي سال عليا وده اللي بيسال عليا، وده الكبير اللي عندنا يعني اللي هو اصغر من الكبير، ده الوحيد اللي كان بيسال عليا بس. فقول لي كده، قول لي بجد والله بني ادم فيه كل المشاكل ده تلاقي بقى ناس داخله تقول لك انت عق والديك، يا عم روح يا عم غرفه ده انت اللي بقى اهله مش عارف ايه، وما يعرفوش حاجه عن حياتك، ما يعرفوش انت اتبهدلت قد ايه، ما يعرفوش انا قد ايه كنت امشي في الشارع بمشي عامل كده وخايف لاجل ما حدش يوقفني ولا يعورني ولا يزعلني ولا يكلمني ولا بتاع، عشان بس خايف على شكلي ومنظري، لان عندي مستقبل ان انا ان شاء الله هوصل لحاجه بحبها وهتعب وعلقه اللي انا بعمله. ما اقولكش انا قد ايه اتبهدلت، كنت بنام في حته عامله ازاي، وكنت بروح يعني اتقل على اصحابي وبات عندهم واعمل عشان خاطر اوصل، وكنت يعني صعب في حته صعبه، كنت بجد والله في حته صعبه، ما حدش تعب زيي، والله ما حد تعب قدي، والناس اللي تعبت هتبقى عارفه انا بتكلم في ايه. فهل اللي انا بقوله ده يرضي الناس؟ هل انا بقوله ده الناس عاجبها ده؟ هل الناس شايفه ان عادي اهلك يقتلوك، ان عادي اهلك يموتوك؟ هو ربنا قال كده؟ هو ربنا قال كده؟ يعني هو ربنا قال ابنك اتشهر، او مثلا ربنا اداك حد ينجح، ولا ربنا اداكوا بني ادم ينجح؟ المفروض بني ادم ربنا يعني خلى نجم ينجح ونور بصيرته وخلاه في حته كويسه، المفروض اهله دول يحاوطوا عليه ويخلي بالهم منه، اي حاجه تقرب له يبعدوها، اي حاجه تفكر توقعه يبعدوها. مفيش الكلام ده عندهم، مفيش الكلام ده عند اخواتي مش موجود، والله ما موجود. اقسم بالله العظيم انا اعرف فنانين وعندهم مشاكل قد كده، ما حدش عمره لاخوه قال له انا هطلع افتح عليك لايف، ولا عمره اخته قالت له هطلع افضح مراتك، ولا عمره حد قال له مش عارف اطلع اعمل عليك ايه. ما شفتش ده، ما شفتش بس غير معايا. بص كده انا كنت فين ووصلوني لفين. بص انا كنت فين. هل انت شايف ان انا هوصل نفسي لده؟ هل بعد التعب اللي انا تعبته ده كله هل انت متخيل ان انا اللي هوصل نفسي لده؟ انا في حالي وما اتكلمش. شوف مين اللي يبدا يطلع، شوف مين اللي طلع لايفات عليا من الاول، شوف مين اللي عمل. هم اللي طلعوا لايفات من الاول، هم اللي طلعوا شتموني وطلعوا شتموا مراتي وما اتكلمتش وسكت بقها وقلت لها اسكتي وخراسي وما تكلميش. برضه لسه بيتكلموا ولسه بينزلوا ولسه بيعملوا. الناس مفكره ان انا اللي بشتم اهلي بعمل. انا مفيش الكلام ده، انا من ساعه ما طلعت وانا بقول اهلك ومعلش وغصب عنك وامك ومش عارف ايه. لكن اعمل ايه والله بجد والله اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ والله العظيم يا رب مالها ذنب، اقسم بالله العظيم يا رب مالها ذنب، والله العظيم انا يعني انا ما فيش واحده على وجه الارض ده عرفت تحكمني، والحمد لله الجوازين كلهم عارفين كده، ما فيش واحده عرفت تمشيني على كيفها. على الحرام من ديني يا يارا، انت عمرك في حياتك ما قلت لي اعمل حاجه وعملتها لك، ما قلت لي، ما مشيتي كلمه، قلت لي اعمل ده نفسي في ده ولا بتاع، غير اللي انا بقول لك اعملي ده تعملي ده. دول جابوا واحده غريبه تفضح مرات اخوهم. شرع مين؟ طب دين ايه اللي خلاكم تعملوا كده؟ ده دين ايه؟ ده دين الاسلام؟ هو ده دينكم يعني؟ هو ده ربنا قال لك تروح تفضح مرات اخوك؟ ده يا عم ده انت لو لقيت واحده غريبه في الشارع بتسترها، ده انت لو لقيت واحده غريبه في الشارع عريانه بتسترها، جاي على لحمك وتفضحه؟ لا اله الا الله. انا يا جماعه طلعت قلت اللي عندي، واللي عايز يشوف بقى غلط يشوف، اللي عايز يروح يقف في صفهم يشوف، روح يا عم اقف في صفهم براحتك. انا كده كده والله العظيم ما هتكلم تاني،
وانا في حالي، واعتبروني من النهارده أنا مقطوع، ماليش حد، وانا ماليش غير ربنا، وماليش غير شغلي، وماليش غير حياتي اللي انا ابدا اصلحها وارجع اعدلها تاني وارجعها تاني، واركز في الشغل واركز في حياتي، لان بجد انا تعبت وكفايه قوي ضغط نفسي. أه هبعد عن اي حاجه بتقربني لاي حد يزعلني. هبعد عن اي حاجه بتضغط على شغلي وبتضغط عليا وبتخليني افكر دايما في السلبي، وان انا ارجع لورا. انا خلاص، انا طلعت اتكلمت، واللي عايز يصدق يصدق، اللي مش عايز يصدق ما يصدقش. حسب الله ونعم الوكيل في كل بني ادم ظلمني، وحسب الله ونعم الوكيل في اي حد جه عليا. وبقول كلمه لامي: يا امي انا اسف لو انا عملت ده او اتكلمت، بس انت شايفه انا وصلت لايه. ولو قلت كلمه غير كده عليا، الناس هي اللي هترد عليك تقول لك انا اتظلمت قد ايه وعملت قد ايه، ويبقى هم اللي مسخنيك عليا. لكن انا بحبك وماليش غيرك، واوقع على رجلك ابوسها واديك الشبشب اللي تضربيني بيه ادولك تاني عشان تضربيني بيه تاني. وده مش جدعانه مني، ده عشان ربنا وصاني عليكي، وانا ما اقدرش اعمل غير كده. لكن بجد اخواتي ظلموني، واخواتي جم عليا، و... ومش هقول غير ربنا يهديهم. بس مش هقول غير ربنا يهديهم. والبني ادم اللي راحت دي انا مش هعرف اعوض ضفرها تاني. وبس شكرا، مش عايز اقول حاجه تاني، وشكرا على كده. السلام عليكم.